اسمي سيما السمسوم. يا اخي تتعرس ولا بطلتي؟ ما زلت في هدرتي، راح نعرس، عندك مانع؟ لا عندي منع، ما بابا راني اعارض وبشدة ونندد على التصرفات اللي دير فيها. تضرب دوره وتعاود ترجع تجيب لنا كلمة جديدة يا اخي. remplac يتي رئيس قطر ولا واش دخل كذي امور خطياتك؟ وكي تعرس وين راح تسكنها؟ باين بلي راح تسكن معانا exact في ال chambre تاعك، وانت تحول تمشي حدا التلفزيون في الصاله. وندد مرة اخرى، ايوا التصرفات الصبيانيه يعاقب عليها القانون. ابن عمي يا ابن عمي يا اخي، قسك الريح تاع الخليج ولا واش بيك الصباح؟ خليني لا نولو في سيبني مش ننتيجك. الو ترامب، الله لا تربحك، اروح ند معايا راه تحقرني. بش طلعتي لي الغاز معروفة كالعادة تهديدات بابا تؤدي بك الى خليك وجلاك ولا الفشار اللي قدامك وسكر فمك بسكوتش نخرج فيك سمير الخايبة الليلة. معليش صح، عيط لها ترى في التليفون خلينا نسمعوها موافقة ولا لا. براءة اهلا، وش راكي؟ لاباس بخير؟ الحنانه والفيانه نا نا جابوا عليا. c'est normal، القلوب عند بعضها. هذا سمير ولا دخل للعشرين؟ لا تحت بعضهم لا فوق بعضهم يا سمير، انت في حالك وانا في حالي، ما عادش تعيط لي يرحم والديك ورقمي زيد نحيه. وش بيك غير الخير؟ وش كاين؟ وش بيك تبدلتي؟ زيد عاود عيط قول لها وش بيك coupيت. انتقل الى رحمة الله مغفور له بش من شدة الفرح. استشفى فيا معليش، بارك الله فيك بشبش. malgré الغناء الحرام، بصح انا نقول لك تعجبني واحد الكلمات، راني فوت 40 ومازالني يعجبني الزين صار الليالي. تقعد من قدامي، تقعد وقف وقف نخنك العشا، وقف. سايب خنقتني، سايب علاش انا تقتلني؟ شكون معايا؟ معاك باش الكروشار ولد سمير المسحور. اسمعي نقول لك التخمام تاع تعرس بابا، تدخل الدار نمرر لك عيشتك وارجع الطالب تاعك قول له نحيل نجيك للدار وتولي بالسيوف وقطعنا رقابي ونزيدك بالزيادة. بابا راهو قارص ومسخ وظفر وما يقصهمش، وريحة الصنان على 500 متر راهو ما يخرج 1000 فرنك كان تكره حياتك. غير بيتي راني ننصح فيك لوجه الله. يلا ليش عن من وزواز هذا في لمان ما عادش لا تعيط لي لا نعيط ليك، لا يزيدوا يسمعوا باي خاوتي يقتلوني. في لامنتين، bye bye.